السلام عليكم حبايبي، اليوم عندنا فيديو طريقة الكيكة بالتمر وأسهل المكونات. تابعوا الفيديو. نريد نذوب التمر، نخلي ماي بجدر، نخليه على نار هادية. إذا صار هذا القوام طفوا النار وخلوه يبرد حتى ما يخرب البيض. نخلي بيضة بحرارة المطبخ. كوب شكر، ظرف فالنة، نص كوب حليب، نص كوب زيت. كوبين طحين. ظرفين كومباودر، شوية دارسين يعطي طعم حلو للكيك. برد عندنا التمر، هسه نضيفه. نريده بهذا القوام، له خفيف له ضخيم. نجيب القالب، ندهنه زيت. طلعت الكيكة منفشة حلوة. طلعت وين الكيكة تخبل، جربوها. اللي يحبون التمر راح تصير هاي الكيكة عندهم ادمان. جربوها ويا قهوة، بأي شي تحبون تزينوها زينوها. أنا زينتها بالشوكولاتة البيضة والشكر المطحون. اسفنجية الكيكة تخبل ولا غلطة، الشكل واللون والطعم وكل شي، كل شي بيها تخبل هاي الكيكة. جربوها راح تدمنون عليها ادمان، شي يصير عندكم ادمان. جربوها والطعم فنان. سهمكم ألف عافية، واشتركوا بقناة نور العين وفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد من قناة نور العين. باي متابعاتي، نشوفكم بالفيديو الجديد وبأكلة جديدة. سلام.